هالو لويتي، أهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم ألماني بالعربي. درس النهاردة بعنوان اتعلم المحادثة بشكل جديد. هتتعلم معايا ازاي نكون جمل وازاي نتكلم باللغة الألمانية من غير ما نغوص في أي قواعد معقدة. تابعوا معايا الفيديو وأكيد هتستفادوا منه كتير. نبدأ بأول جملة. Das ist. Das ist. Das ist بمعنى هذا يكون. lecker. lecker. lecker يعني لذيذ. طب يلا نفتكر مع بعض الكلمتين اللي احنا أخدناهم. das ist بمعنى هذا يكون. lecker بمعنى لذيذ. تعال نعملها جملة هتبقى das ist lecker. das ist lecker. هذا لذيذ أو هذا يكون لذيذ. كمان كلمة sehr. sehr. sehr يعني جدا. احنا كده أخدنا مفردات الجملة كلها. عايزاكم انتوا تقولولي يعني ايه هذا لذيذ جدا أو هذا يكون لذيذ جدا. هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز. Das ist sehr lecker. Das ist sehr lecker. نشوف الجملة اللي بعدها. gut يعني جيد. gut. gut. طيب احنا خدنا كلمة هذا يكون وكلمة جيد. عايزاك تعملها جملة. هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز. هتبقى das ist gut. das ist gut. هذا جيد أو هذا يكون جيد. nicht. nicht. nicht بمعنى ليس أو لا. طيب دلوقتي عايزاك تقولي هذا ليس جيدا. ممتاز. هتبقى das ist nicht gut. das ist nicht gut. das ist nicht gut. هذا ليست جيدا. einfach. einfach. einfach بمعنى سهل. طيب دلوقتي عايزاك تقولي يعني ايه هذا سهل أو هذا يكون سهل. ممتاز. هتبقى das ist einfach. das ist einfach. das ist einfach. هذا سهل أو هذا يكون سهل. schwierig. schwierig. schwierig يعني صعب. عايزاك تقولي يعني ايه هذا صعب. هتبقى das ist schwierig. das ist schwierig. das ist schwierig بمعنى هذا صعب. أنا عندي أو لدي. ich habe. ich habe. ich habe. وقت يعني Zeit. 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 طيب نفتكر مع بعض. أخدت ich habe يعني أنا عندي أو لدي، و Zeit يعني وقت. نعملها جملة.
لدي وقت هتبقى ممتاز هتبقى Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. لدي وقت. سؤال eine Frage. Eine Frage. Eine Frage بمعنى سؤال. طيب عايزاك تقولي يعني ايه لدي سؤال. ممتاز هتبقى Ich habe eine Frage. Ich habe eine Frage. Ich habe eine Frage. لدي سؤال. فكرة eine Idee. Eine Idee. Eine Idee فكرة. طيب عايزاك تقولي يعني ايه لدي فكرة. ممتاز هتبقى Ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. لدي فكرة. keine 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 يعني ليس. طيب عايزة أقول دلوقتي ليس لدي وقت. هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز برافو هتبقى Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. ليس لدي وقت. أنا يعني ich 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 لا أعلم weiß nicht weiß nicht weiß nicht. عايزاك تقولي يعني ايه أنا لا أعلم. ممتاز هتبقى Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. أنا لا أعلم. آخر جملة معانا هذا غالي. عايزاكم انتوا تقولولي يعني ايه هذا غالي. هستنى الإجابات بتاعتكم في التعليقات. طيب وبكده يكون خلص الدرس بتاعنا النهاردة. أتمنى يكون الدرس عجبكم واستفدتوا معايا. لو حابين نكمل بنفس الطريقة دي اكتبولي في التعليقات. تشوس.